في قناة وي هنستعرض مع بعض أسطورة المستذئب. أسطورة المستذئب من أقدم وأشهر الأساطير في تاريخ البشرية، ويمكنك أن تجد قصصا عن المذئوبين في التاريخ القديم، ويمكنك أن تجد الكثير من القصص عن هذه المخلوقات المتحولة في الصين ورومانيا وأيسلند والبرازيل. وفي الولايات المتحدة والعالم عموما يسمى وير وولف، وفي بريطانيا وبعض الدول الأوروبية يسمى لايكان، أما في اللغة العربية يسمى بالمذئوب أو المستذئب. لكن أيا كانت التسمية فهي تتكلم عن شخص واحد يتحول في ضوء القمر إلى ذئب في حجم إنسان. المستذئب هو الشخص الذي يتحول في ليلة يكتمل فيها ضوء القمر إلى ذئب في حجم إنسان، ويعيش في الأرض فسادا ليلة كاملة إلى أن يغيب القمر أو يطلع الفجر. ويستمر مسلسل الرعب في كل 3 ليالي يكتمل فيها ضوء القمر، ثم في الصباح يعود لطبيعته، ويكون من العسير معرفة شخصيته. لذلك فإن المهاجمين ينتزعون مخلبا من المستذئب أو أي شيء من جسده، وفي الصباح قد يتحول إلى إصبع شخص ما أو الجزء الذي انتزع منه، وعندها يقتل الرجل الذئب برصاصة فضية في القلب. الآن وقد عرفنا المستذئب، حق لنا أن نعرف من أين نشأت الأسطورة، لكننا سنتناول 3 قصص مختلفة تغطي ما يلزمنا لفهمها. الأسطورة الأولى أنها إحدى الكتابات المبكرة عن المستذئبين، وقد كان مصدرها الإغريق ورومانيا، أن آلهتهم المزعومة قد مرت بقصر الملك لايكيون، لكنه لم يصدق أنهم آلهة، لذلك فقد وضع بعض اللحم البشري في إحدى الأطباق العديدة التي وزعت على مأدبة الاحتفال بهم. وبالرغم من أن أكل لحوم البشر أمر مقيت، لكنه في تلك المناطق النائية كان يعامل باستخفاف. وباكتشاف الطبق المعني كان غضب الآلهة عليه كان شديدا، فسخطوه إلى ذئب، فبما أنه يحب أكل لحم البشر فإن هذه الصورة تناسبه أكثر، فإنسان يأكل إنسان لهو أمر مشين، أما ذئب يأكل إنسانا فهي شريعة الغاب ولا أكثر. الأسطورة الثانية وهي أيضا رومانية، وتقول الأسطورة أن كورنيفيليوس رجل نبيل عاش في قرية أصابها بعد حين وباء مات الجميع من أثره ما عداه، حيث لم يصب حتى بثعلة، كأنما اكتسب مناعة من نوع ما. وجاء من بعده 3 أولاد، الأول عضه الخفاش فصار مصاصا للدماء، والآخر عضه الذئب فأصبح مستذئبا، والأخير حكم عليه أن يمضي وحيدا في طريق البشر الفانيين. ومثلت هذه الأسطورة في فيلم أندر وورلد ببراعة تامة. الأسطورة الثالثة وتأتينا من ترانسلفانيا، يقال أنها نشأت من أسرة اسمها سخاروزان، عائلة إقطاعية منذ القرون الوسطى حكمت البلاد بالحديد والنار، إلى أن أصابت اللعنة نسلهم، حيث يولد أطفالهم مذئوبين. وكان المرض يبدأ بسوداد لون البول ثم المغص، وبعدها يتحولون إلى مسوخ ذئاب تعدي كل من تعضه وتصيبه باللعنة. ومن أشهر القصص التي تتحدث عن الذئب هي ذات الرداء الأحمر، حيث يتنكر الذئب في صورة جدة الفتاة البريئة ليخدعها، ويبدو أن الذئب لا يصعب عليه في هذه القصة شيئا سواء تنكرا أو كلاما. لقد كان السحرة يتنكرون في أشكال الحيوانات ليسافروا عبر البلاد غير ملحوظين، فهل هناك رابط ما؟
المستذئب عبر التاريخ. لقد كان هنالك شواهد مريبة على هذه الأسطورة، وقد وصفها علماء لهم ثقلهم، ولقد وصفها الطبيب اليوناني مارسيليوس السيدي من أركيديا حين تحدث عما يدعى حالة التصور الذئبي، حيث يأكل المريض اللحم النيء ويعوي كلما رأى القمر بدرا. حتى علماء العرب شديد الرصانة كتبوا عن هذا المرض، ومنهم ابن سينا والنهراوي، حيث لاحظ ابن سينا لدى أحد مرضاه كثافة في الشعر وكبرا بالجبهة وخوفا من الضوء، وقد أسمى حينها بالقطرب، وهي محاولة لتعريب لفظه لايكانثروبي في صورة قريبة من فهم العقل العربي. تعرف على البريسيركرس. في البحث في عادات وتقاليد رجال شمال نورسمن، وجد أن هنالك محاربين أسطوريين يدعون البريسيركيين. كانوا مجموعة من رجال الشمال، والذين عرفوا بوحشيتهم وعنفهم بالقتال، لا يخافون، لا يشعرون بالآلام، وقوتهم البشرية خارقة، ويقاتلون حتى النهاية ولا يستسلمون. ولاستعدادهم للحرب فإنهم يرتدون جلود الدببة أو الذئاب. وعند البحث عن أصل كلمة بريسيرك، وتعني المقاتل المسعور والشرس في لغة أهل الشمال، فإنها تأتي من جلد الدب. وكان اعتقادهم أنه عند لبس هذه الأردية المخيفة فإنهم يكتسبون قوة وشراسة هذه الكائنات. ويصف رجال الشمال الفايكنج طريقة قتال البريسيركيين بأنهم ممسوسين بشراسة ووحشية لا تجدها إلا بالوحوش البرية. ومن الجدير بالذكر أن الرحال العربي أحمد ابن فضلان الذي سافر مع بولفي أحد أمراء الشمال قد قابل هؤلاء الوحوش، وفي تلك المعارك كسرت شوكتهم إلى الأبد بفضل ذكاء الرحال العربي. ولقد أوصاه بولفي بكتابة هذه الملحمة ليتذكرها من بعدهم، وبذلك فقد أرخت في التاريخ العربي ضمن رحلات ابن فضلان، وخلدت في عالم السينما في فيلم المقاتل الثالث عشر الذي مثله أنطوني بانديراس صورة متخيلة لمحارب من البريسيركيين، وأن تمثلهم في صورة الذئب يمنحهم قوته. ما رأي العلم في كل هذا؟ تحدثت النشأة الثالثة للأسطورة عن اسوداد البول والمغص، كذلك تحدث العلماء عن كثافة الشعر وحب اللحم النيء، وهذه أعراض مرض له تفسير علمي وعلاج، وأطلق عليه مرض الرجل الذئب. أما الاسم العلمي له فهو بورفيريا، وهو عبارة عن اختلال تمثيل الحديد في جسم الإنسان، ومن ثم تحدث أعراض المغص والبول الأسود المتضمن الحديد. وفي حالات نادرة تسطيل الأظافر وتبرز الأنياب، ويتجعد الجلد وتصير الحواجب كثيفة، والشفاه متشققة، والعينان حمراوين، ويتجنب المريض الشمس لأنه لا يحتملها. باختصار يتحول إلى ذئب بشري، ومن ثم تولد الأسطورة، ويضفي عليها خيال الإنسان وخوفه من المجهول، ذلك الكيان المرعب الذي نعرفه حاليا من قصص وأفلام الرعب التي يستخدمون فيها المؤثرات المذهلة المخيفة، ربط القمر الكامل بالمستذئب عرضيا لما يرمز له القمر من قوة غير طبيعية عند القدماء، وقدرته على دفع البشر نحو الجنون، وحيث يرتبط الإنسان بالوحش بشكل سحري وخارق للطبيعة. ولما بدا مريض الرجل الذئب على هذه الهيئة؟ لكن هل وجدت هذه الكائنات حقا؟
بقي أن نذكر أن مصاصي الدماء يرمزون إلى الطبقة الراقية من المجتمع، بينما يرمز المذئوبين إلى الطبقة العاملة والكادحة. أما الزومبي أو الموتى الأحياء يرمزون إلى الطبقة الفقيرة جدا. وأول فيلم عرض عن المستذئب وير وولف أوف لندن، وقد كان عام 1935 وكان ببطولة هنري هول. لقد أخرجت العديد من أفلام الرجل الذئب، لكن من أفضل الأفلام تلك التي خرجت في حدود الألفية وما بعدها، ومنها نذكر فيلم وير وولف إن فرنس ذا أندر وورلد هيلسينج، وهذه قصة حقيقية لولد مستذئب. بريس فيراج باتيل هو اسم الطفل الذي ولد لمزارعين من قرية سينجل واي قرب من سينجلي. الطفل يتمتع بصحة جيدة، إلا أن الأطباء بدأوا يلاحظون نمو الشعر لديه بشكل مثير للدهشة، حيث بلغ طول الشعر عنده إلى 8 سنتيمترات في مختلف أنحاء الجسم والوجه. الأطباء رجحوا وجود خلل جيني لديه، وقد حاولوا معالجته بمختلف أدوات إزالة الشعر، إلا أن كل تجاربهم باءت بالفشل. هذا وبالعودة إلى أجداد الصبي تبين للأطباء وجود الكثير من حالات الخلل الجيني لديهم، ما يؤكد انحدارهم بحسب زعم الأطباء من سلالة غير بشرية تطورت مع الوقت. استنونا في قصة جديدة من وي.